السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب الصف التاسع. أهلا بكم في درس جديد في اللغة الفرنسية من مبادرة مسارات. طبعا نكمل اليوم درس المستقبل البسيط. وصلنا إلى الهدف الثالث وهو متى نستخدم الفعل في المستقبل البسيط. لكن قبل ذلك سوف نستمع أو سوف نشاهد سوية هذا المقطع، فلنشاهد. Bonjour et bienvenue sur la classe inversée de Madame André. Aujourd'hui, nous ferons de la conjugaison. Vous venez de le remarquer, je viens d'utiliser le futur de l'indicatif. Le futur, c'est le temps qu'on utilise pour parler du futur. Donc si vous mettez demain dans votre phrase, vous trouverez du futur. Le futur, c'est un temps relativement simple à conjuguer. Relativement dans votre phrase, vous trouverez du futur. إذا لاحظوا، إذا نستخدم المستقبل البسيط عندما يكون لدينا مرشد أو مشير زمني. فهنا بقول جو فيري مون ترافاي، سأقوم بعملي دوما، غدا. فكلمة دوما لو لاحظنا عليها في المستطيل تدل على ظرف زمان يفيد المستقبل. دوما غدا أي أن الحدث سوف يحدث في المستقبل. فهذا المرشد أو الدليل الزمني الذي دلني على أن الفعل يجب أن يصرف في زمن المستقبل البسيط. Le futur, c'est un temps relativement simple à conjuguer car les terminaisons sont toujours les mêmes. AI, AS, A, ONS, EZ, ONT. طبعا هنا عم يذكرنا في النهايات أن النهايات تبقى ثابتة نفسها في كل الأفعال، إن كان شاذ أو كان نظامي. فمثل ما سمعنا AI مع الجو، AS مع التي، مع الإل أو الإل، ONS مع النو، EZ مع الفو، وإل أو إل أفيك إس مع ONT. تمام؟ إذا النهاية ثابتة. هلا راح يعطينا أمثلة وراح ننتبه عليها. EZ, ONT. Toujours, toujours, toujours pour tous les verbes, pour tous les groupes. Alors ça, c'est merveilleux. إذا toujours pour tous les verbes, pour tous les groupes. يعني دائما لكل فعل ومن أي مجموعة. تمام؟ يعني مهما كان الفعل نظامي أو شاذ، دائما النهاية ثابتة لا تتغير حسب تغير الضمير. فلو لاحظنا هون بالأمثلة، nous passerons l'examen demain. سوف أمضي الامتحان غدا، يعني سأقوم أو سأجري الامتحان غدا. Je ne ferai pas son déjeuner. J'achèterai une nouvelle Jeep. Vous ferez le devoir rapidement. Ils iront au cinéma pour regarder un film. إذا سأجري الامتحان غدا، فلو لاحظنا كلمة غدا تفيد، إذا هذه دليل زمني يفيد المستقبل. تمام؟ فلو لاحظنا أيضا للتذكير أن الفعل بقي على حاله في المصدر، ثم أضفت النهاية اللي هي باللون الأحمر الموافقة إلى الضمير نو. هون أيضا في نير أيضا المصدر بقي ثابتا، ثم أضفت النهاية الموافقة إلى الضمير إل. جشتري، جشتري أيضا لو لاحظنا الفعل بقي على حاله في المصدر، ثم أضفت النهاية الموافقة إلى الضمير جو. هون لاحظوا معي فعل فير، هذا شاذ له جذر خاص فيه، فضفت بعد ما أضع الجذر أضيف النهاية أوزد الموافقة للضمير فو. أما ألي فلو لاحظنا أيضا شاذ، فهو بيصير جذره إر، يعني الزيرون، الزيرون، وبالتالي ضفت الأونتين الموافقة للال avec S. Déjà. L'autre chose qui est merveilleuse avec le futur, c'est que pour les verbes du premier et du deuxième groupe, c'est très facile. Il suffit de mettre le verbe à l'infinitif pour avoir le radical. Donc par exemple pour chanter, ça donnera je chanterai. Donc par exemple pour chanter. إذا لاحظوا معي، إذا دائما بقول لهم المستقبل البسيط هو زمن سهل جدا. دائما نحتاج إلى انفينيتيف راديكال، جذر، مصدر أو جذر أي يساوي الجذر، يعني المصدر هو نفسه الجذر فيما إذا كان الفعل نظامي. أما إذا كان شاذ فهناك أفعال لها جذور خاصة فيها، حكينا عنهن في الدرس الماضي. Radical.
Donc par exemple pour chanter, ça donnera je chanterai, tu chanteras, il chantera, nous chanterons, vous chanterez. فلو لاحظوا هون اذا في الفعل في المستقبل البسيط لو لاحظنا الجذر ثابت لانه مصدر، اذا هذا فعل نظامي، فالجذر ثابت في المصدر وتختلف معي فقط النهايه، مثل ما ملاحظين الجذر باللون الاحمر المصدر اللي هو نفس الفعل. طيب والنهايه تختلف حسب تغير الضمير، فلاحظنا اذا تبقى الجذر ثابت مع كل الضمائر. اذا كان نظامي فالفعل يبقى على حاله في المصدر ثم نضيف النهايه حسب الضمير. Ils chanteront. Et ce sera la même chose pour les verbes du deuxième groupe. Donc, par exemple, طبعا انا بقول ce sera la même chose، هذا سيكون نفس الشيء دان لا دوزيام جروب في المجموعة الثانية. يعني حتى أيضا الأفعال من المجموعة الثانية تخضع لنفس القاعدة، مثل ما أنا ملاحظين هون فينيرا إل فينيرا، فالنهاية فينير، لاحظوا الجذر إي إر هذا للمجموعة الثانية بقي على حاله، أضفت النهاية الموافقة لضمير إل. finir. Donc je mets finir à l'infinitif, finir. Et j'ajoute les terminaisons AI, ASA, ONS, EZ, ONT. Donc vous voyez, c'est très simple. Alors évidemment, comme toujours, sinon je n'aurais pas de vidéo à faire, il y a des petites difficultés sur les verbes du troisième groupe qui ont parfois un radical. Donc il faut إذا هنا قلنا إنه في عندك صعوبة بسيطة بالنسبة للمجموعة أفعال المجموعة الثالثة، لأنها تحتاج إلى جذر يجب حفظه. بقول هيا لنتعلم هذه الجذور. فمثلا عندنا فعل فير يحتاج إلى جذر فير بصير، أو إتر بصير سير، أفوار، أور، مثل ما راح نشوف هلا بعد شوي. apprendre, hein, tout simplement. Mais il faut savoir que dans le radical, il y aura toujours le R du futur. Voilà, il faut retenir la lettre du futur. إذا دائما حتى هنا عم بحط لنا ملاحظة، دائما الفعل حتى إذا كان شاذ يجب أن ينتهي بحرف الR، حرف الR إذا كان نظام وإذا ما، وحتى إذا كان شاذ الجذر، هاي ملاحظة. C'est le R. Alors, on va déjà voir comme d'habitude nos auxiliaires qui ont évidemment une forme un petit peu spéciale. Donc, par exemple, être. Je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. Vous constatez que ce sont toujours les mêmes terminaisons. Et avoir, j'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez. إذا هون عم ياخذنا أيضا بالأفعال المساعدة الفعل إتر وفعل أفوار كفعل مساعد أوكسيلير، طبعا رح ناخذهم في درس لاحق فعل مساعد. فلو لاحظنا إنه إتر وأفوار شاذات لها جذور خاصة، فمثلا إتر جذره سير مثل ما وضح لنا، ولكن النهاية تبقى ثابتة مع جميع الضمائر. طبعا تتغير حسب تغير الضمائر، لكن مع جميع الأفعال، ما إذا كان شاذ وإذا كان نظامي. فهون الفعل إتر بصير جذر سير، أما أفوار بصير جذر أور، مثل ما ملاحظين النهاية AI AS AONS في الطرفين. Ils auront. Voilà, donc il suffit de mettre demain, par exemple, demain je serai champion en conjugaison. Vous voyez que finalement, c'est pas si compliqué que cela. Voilà. Je vous invite à regarder évidemment plusieurs fois la vidéo, à vraiment bien apprendre vos terminaisons du futur. Et je vous dis à bientôt. إذا سي فاسيل d'apprendre، إنه سهل للتعلم. تمام. Bonjour et bienvenue sur la classe inversée de Madame André. Aujourd'hui, طيب إذا اليوم سوف نتعلم متى نستخدم الفعل في المستقبل البسيط. الهدف أن أعرف متى أستخدم الفعل في المستقبل البسيط. فلنتابع في الأمثلة التالية. Ils arriveront par le train demain. arrivé وصل، سيصلن القطار غدا، يعني هن سيصلن القطار demain غدا. Tu prendras un thé chez moi dans quelques heures. ستتناول الشاي عندي بعد بضعة ساعات. Vous partirez tôt. partir غادر سافر. ستسافرون باكرا. Il sortira cet été. ستخرجون هذا الصيف. الفعل sortir خرج. فلو لاحظنا هنا أن الفعل مصرف بالفعل في المستقبل البسيط، ولاحظوا أن النهايات باللون العريض بخط عريض،
تمام، ولكن المصدر بقي ثابتا، طبعا هذا حكينا عنه، ولكن لو لاحظنا هون باللون الاحمر فكلمه دومان غدا اذا تدل على ان الحدث لم يبدا. دان كيلكو زور بعد بضعه ساعات ايضا لم يبدا، يعني سيبدا في المستقبل لكنه الى الان لم يبدا. غدا ستسافرون او مثلا ستسافرون باكرا كمان تدل على حدث سوف يحدث في المستقبل. ست انت هذا الصيف يعني ستخرج هذا الصيف، يعني في هذا الصيف المقبل أي المقصود فيها ستخرج. إذا observe نلاحظ بماذا تفيد هذه الكلمات المشار إليها بخط؟ طبعا تفيد هذه الكلمات المشار إليها بخط في أن الحدث لم يبدأ وإنما قرر، أي أنه سوف يبدأ في المستقبل، أي تفيد المستقبل، تفيد المستقبل. إذا donc il y a des indicateurs de temps indiquant le futur simple. إذا هناك مشيرات زمنية، دلائل زمنية تدل على استخدام المستقبل البسيط. فمثلا demain غدا، dans quelques heures في بضعة ساعات، plus tard فيما بعد، prochain قادم، cet été هذا الصيف، ethic إلى آخره. فإذا دائما هناك لدينا مشيرات تدل على الزمن المستقبل. يعني انا اذا شفت هدول المشيرات زمنيه معناته الفعل لازم استخدمه في المستقبل البسيط، اي انها اذا وجدت هذه المشيرات يجب استخدام الفعل او يجب تصريف الفعل في المستقبل البسيط. خلينا ناخذ تقييم التالي. Je complète en choisissant l'indicateur de temps convenable. Je vais avoir 18 heures 18 ans. إذا سيكون عمري 18. أقول هير البارحة، لا أوجود اليوم إلا دوما غدا، يعني سيبلغ عمري، يعني بعد قليل، هذا طبعا المستقبل قريب، سيبلغ عمري غدا 18 سنة. أقول غدا لأنه يفيد المستقبل، يعني أنا يعني بده يصير عمري سأبلغ من العمر 18 سنة، وبالتالي بنستخدم المشير الزمني دوما. لو ترين دو فاضل اريفيرا، قطار فاضل سيصل. فلاحظوا مستقبل بسيط، الفعل على حاله اضاف النهايه معناته هذا مستقبل بسيط. فبقول دان كيلكو زور بعد بضعه ساعات، الا لاموا ديرنيير الشهر الاخير او الشهر الماضي، اللي هي البارحه. فهون ايش بقول؟ طبعا دان كيلكو زور. أحسنت، بعد بضعة ساعات دان كيلكو زور. هون أيضا جو فواياجوري أن غريك، سأغادر أو سأرحل إلى اليونان. فقل l'été dernier، cet été، l'an dernier، الصيف الماضي، إلا هذا الصيف، إلا السنة الأخيرة أو السنة الماضية، هذا الصيف. إذا cet été هذا الصيف لأنها تفيد المستقبل. تمام. اذا هذه فوائد المشيرات الزمنيه. طبعا الاجوبه مثل ما شفنا دوما دان كيلكو زور سيت ايتي، فاذا يجب حفظ هذه المشيرات الزمنيه. الخاتمه. اذا لو فيتير سامبل المستقبل البسيط. المستقبل البسيط لتصريف فعل في المستقبل البسيط تحتاج الى الانفينيتيف او راديكال، يعني المصدر او الجذر، المصدر او الجذر. طيب المصدر فيما اذا كان الفعل نظامي، والجذر اذا كان الفعل شاذ، فهناك جذور خاصه في الطرفين. اذا كان الفعل نظامي نحتاج الى النهايات الموافقه الى الضمير حسب الضمير المعطى او حسب الضمير اللي موجود او حسب الضمير الذي تريد التعبير عنه. يعني اذا كان جو بتحط اي، واذا كان تي بنحط اس، واذا كان اذا كان il بحط nous on s vous os êtes il avec s انت. ايضا الجذر نفس الشيء، اذا كان الفعل شاذ ايضا يحتاج الى نهايات جو اي تي اس il nous on s vous os êtes il avec s o n t. هاي بالنسبه للمستقبل البسيط. خلينا نشوف التقييم الختامي للدرس. لنجرب هاي. قال لك واحد يختار لون، فمثلا احمد اختار لون لنفرض، وراح يطلع لك سؤال. تفضل. هاي الاصفر، يمكن الاصفر ما له سؤال،
فاختار غير الأصفر يا الأحمر أستاذ. الأحمر. يلا، فالأحمر. هاي بأحد أسئلة الدورات، إجا هذا هذا السؤال. فهون عم بقول لك يا أحمد: complète en choisissant l'indicateur de temps convenable. أكمل مختارا المرشد الزمن المناسب. مختارا الدليل، يعني الانديكاتور دو تون، دليل الزمن المناسب. فهون je vais avoir 18 heures. سأبلغ من العمر 18 سنة. فبقول hier, aujourd'hui, demain. ماذا اختار يا أحمد؟ أستاذ أوجودوي. على أخونا بيقول سأبلغ من العمر 18 البارحة، أستاذ أول اليوم، واحد. غدا. غدا. demain. إذن demain. طيب اللي بعدها je travaille toute la nuit. طبعا هون هذا ماضي، إسا أنتم ما أخذت الزمن الماضي. طبعا هنا بقول je travaille، عملت كل الليل. أستاذ أول واحد. بقول البارحة، لا اليوم، إلا غدا. أستاذ ما وضحت الجملة، بس عيد اقراها. je travaille toute la nuit. toute la nuit. je البارحة. travaille toute la nuit. عملت طوال الليلة. عملت طوال الليلة. فبقول البارحة hier، إلا aujourd'hui، اليوم، إلا غدا. البارحة. البارحة. إذا هون هذا يفيد الماضي. طبعا الماضي السهل احنا ما أخذناه، لكن أخذنا المستقبل البسيط. بس أنا القصد من هذا السؤال إن صر، يعني أنا لازم ميز المرشدين الزمنيين اللي تدل على، إذا أنا عرفت الزمن لازم يجي. سؤال 2: ميت لي فيرب انتر بارانتيز فيتير سامبل. مع الفعل الذي بين قوسين في زمن المستقبل البسيط. فماذا أفعل يا أحمد؟ إذا أنا بدي أصرف الفعل هذا اللي بين قوسين في المستقبل البسيط، ماذا أفعل؟ أستاذ بنضيف له AR. هو شيء ار بينتهى. اول شيء شو نعمل؟ نتركه على حاله في المصدر لانه هذا فعل نظامي، ثم اضيف مع الجو اي، بتصير جو ريستوغي. تمام؟ طيب يلا يا اسراء، انت تمام. معنا يا اسراء؟ يا أستاذ. طيب عندنا مثلا الفعل بعده فير، كيف بدي اصرف هذا في المستقبل البسيط؟ أستاذ هذا الفعل شاذ. ممتاز، احسنت. الشاذ معناته له جذر اللي هو فير. طيب وايش بعمل بعد ما اضيف الجذر؟ بنضيف في النهاية حسب الضمير. احسنتي. ايش بضيف هون؟ الايل. اذا حفظت النهايه مع الايل ايش بضيف؟ إي. آي. بس لانه هاي مع الايل، هذيك مع الجو اي، مع التي اس، مع الايل فقط. فبتصير ايل فيرا. تمام؟ يعني هو غدا سيكون الطقس toute la journée جميل. سيكون الطقس جميل كل النهار. mais le ciel، لكن السماء، كوفرير. مين بيحل لنا هذا في المستقبل البسيط؟ مين بيصرف لنا الفعل في المستقبل البسيط؟ هذا فعل الضمير إذا بتتذكروا، فعل انعكاسي. فنحن هون الفاعل هو لو سيل، السماء، يعني كأنه مثل الإيل. فالسون ما بتتغير، تبقى على حالها. لكن كوفرير هذا فعل نظام ولا شاذ؟ مين بيعرف؟ أنا أستاذ. تفضلي. أستاذ نظامي. إذا ايش بنعمل؟ إذا نظامي بنضيف النهاية حسب الضمير. اللي هو لو سيل، السماء، يعني هي معناته ايش بضيف هون؟ إيل. فقط. احسنتي. صارت لو سيل سو كوفريرا، السماء ستغطى او يعني تتغطى او تتلبد دونياج بالغيوم، باندان لا نوي، في الليل. تمام؟ طيب هاي بالنسبة للمستقبل البسيط. هذا كل شيء بيتعلق في المستقبل البسيط. إلى هنا وينتهي درسنا لهذا اليوم.